المفاجاه بقى ان اي حاجه بص يا دلوقتي باشا. هتشوفوها ب 200 جنيه. بصوا ده البنطلون سن محير عادي ملناش علاقه، وده التيشيرت بتاعها وبكام؟ ب 200. 200 جنيه. صغير كبير اطفالي مواليد كبار ب 200 جنيه اي بص حاجه في الحلويات، المكتب. بص الحلويات. بصوا ده، بص ده بنطكور. بص تمام. وده التيشيرت بتاعه ده بص. بناتي صح؟ اه ده عامل 200. اي 200. حاجه ب 200، ده اي اي حاجه ب حاجه ب 200. 200. تمام. تمام. ماشي. بصوا اللون ده القمر ده اللي برضو. يلحق. تمام، عشان ما حدش يجي يقول لي ايه. ما انت تمام، العرض انا الحمد عامله. لله. بص ارفعي كده الفيديو. بصوا المكتب مليان الحمد لله يعني. ما شاء الله. فاهمه. تمام. ماشي. ده البنطلون اه. وده التيشيرت اهو. بصوا بص يا هاي ويست. باشا. بكام؟ ب 200 200 جنيه جنيه تمام. تمام. برضو ده حاجه معانا بناتي اهي. بص يا باشا. بصوا المقاس يا بنات، بص. يعني سن محير. وربنا طولي. ايوه ما شاء الله. بص. سن محير ب 200 جنيه. 200 جنيه بس. شايفين؟ استاذنك قدام ايوه كده يا استاذ نصر عشان يشوفوها. بصوا اه يا ب باشا. 200 جنيه دي تحفه. ماشي. ايه تاني برضو معانا ب 200 جنيه؟ ده لسه يا بنات العروض ايه يعني مكمله معانا. بنطلون كارجو اهو. تمام. تمام. وعليه التيشيرت بتاعه. بص يا باشا. دي بناتي بكام؟ 200. 200. 200 اي حاجه ب 200. اي حاجه ب 200 شايفينها تمام. دلوقتي.